اتكلمنا بحلقات سابقة عن الفشل والنجاح، وبينا أهم الأسباب والعوامل اللي ممكن إنها تخليك فاشل والأسباب اللي ممكن إنها تخليك ناجح. ودلوقتي هعرض لك قصص فشل اتحولت لقصص نجاح مبهرة. ومن القصص دي قصة الكاتبة الروائية جيكي رولينج أو جوان رولينج. في بداية الكلام اللي يشوف النجاح الباهر اللي حققته سلسلة أفلام هاري بوتر يقول إن اللي كتب السلسلة دي بيعيش حياة مترفة ومرفهة، وده عكس الواقع لأن كاتبة سلسلة أفلام هاري بوتر عاشت سنين طويلة من الحرمان والفشل. وشخصية قصتنا اليوم ولدت في 31 يونيو عام 1965 لأب بيشتغل مهندس طيران. وجوان رولينج كانت أكبر إخواتها، وكانت بتحب الكتابة والتأليف لدرجة إنها كانت بتحكي قصص خيالية لأختها الصغيرة. وأول قصة ألفتها جيكي رولينج كان عمرها 6 سنين وسمتها الأرنب، وده بسبب رغبتها في إنها تقنع أبوها وأمها بإنها تقتني أرنب. وجيكي رولينج عاشت فترة مراهقة عصيبة، وده كان بسبب المشاكل الأسرية وبسبب مرض أمها. فكل ده أثر على نفسيتها وخلاها تهرب من الواقع اللي بتعيشه بكل ما فيه من ألم بكتابة القصص الخيالية. وجوان رولينج طبعا ما قدرتش إنها تلتحق بجامعة إكسفورد في بداية حياتها، وده بسبب عدم اجتيازها لاختبارات القبول، ولكنها ما استسلمتش والتحقت بجامعة إكستر وحصلت منها على ليسانس اللغة الفرنسية. وبعد ما خلصت دراستها بدأت تدور على وظيفة، وأول وظيفة اشتغلتها كانت باحثة وسكرتيرة في منظمة العفو الدولية. وبعد فترة سافرت جيكي رولينج للبرتغال، وهناك اشتغلت مدرسة واتجوزت من صحفي اسمه خورخي أرنتيز. والجوازة دي انتهت بالطلاق بسبب العنف الجسدي اللي تعرضت له من جوزها، ونتج عن الجوازة دي طفلة. ومن بعد قصة جوازها وطلاقها رجعت لبريطانيا من تاني، واتفاجأت بموت أمها، وكل ده سبب لها إحباط وحزن شديد. وجيكي رولينج قالت عن الفترة دي إنها أصعب الفترات اللي عاشتها، وده لأن جوازها انتهى بالطلاق وأمها ماتت، بالإضافة لأن ما كانش عندها وظيفة لدرجة إنها قدمت في إعانات الخدمة الاجتماعية. وأول قصة نجاح جوان رولينج كانت فكرة رواية هاري بوتر، واللي جاتها وهي مسافرة بالقطار من مانشستر إلى لندن. وتخيلت في الفترة دي إن جيكي رولينج كان عندها مشكلة إن يكون عندها قلم حبر جاف. وحتى بعد ما قدرت جيكي رولينج إنها تكتب رواية هاري بوتر، أكتر من 10 دور نشر رفضت تنشر روايتها، لدرجة إن دار النشر اللي وافقت إنها تنشر لها الرواية رفضت تكتب اسم جوان رولينج على الرواية، واقترحت عليها إنها تكتب الحروف الأولى من اسمها على الرواية. وعشان كده انت لو مركز معايا هتلاقيني مرة بقول لك جوان رولينج وده اسمها الأصلي أو الحقيقي، ومرة تانية بقول لك جيكي رولينج وهو ده الاسم المستعار اللي كانت تنشر رواياتها بيه. وده كان راجع لوجهة نظر دار النشر بسبب خوفها من مجرد ان اللي كاتبه رواية اطفال واحدة ست، فده هيخلي الناس ما تقراش ولا تشتري الرواية بس لمجرد ان اللي كاتب الرواية ست. وطبعا لان لكل قصة مقدمة ونهاية، جوان رولينج اتكللت مسيرتها بالنجاح وحققت نجاح غير متوقع، وتوالت نشر كتبها ورواياتها، وقدرت انها تحقق في كل نسخة من رواياتها بتنشرها ارقام مبيعات قياسية. ورواية هاري بوتر اتعمل منها 8 افلام. وهنا انت ممكن تقول لي يا عم محمود انا مالي قصة جوان رولينج ان كانت فشلت ولا نجحت، بس انا اقول لك هنا يا عزيزي انت كده جانبك الصواب، لان قصة زي دي بالعزيمة والاصرار من بطلتها قدرت انها توصل من فشلها واحباطها لانجح واشهر كاتبة روائية. وخلاصة القصة انك لازم تتمسك بحلمك وما تستسلمش بسهولة، وحاول وعافر لحد ما توصل لحلمك وهدفك، لانك لو استسلمت لاي عقبة او مشكلة بحياتك فانت هتفضل مكانك محلك سر. وقصة زي دي بتكون دافع ليا وليك انك تحاول وتحاول وتحاول لحد ما توصل لهدفك. ولحد هنا قصتنا انتهت، نلتقي في قصة جديدة، وما تنساش تبص على المصادر هسيبها لك في وصف الحلقة، وكمان هسيب لك رابط الحلقتين بتوع اسباب الفشل واسباب النجاح. وفي النهاية لو كنت بتشوفنا على اليوتيوب ما تنساش تشترك بالقناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. ولو كنت بتشوفنا على الفيسبوك اعمل متابعة لصفحة محمود علي تي في، واعمل مشاركة الموضوع عشان غيرك يستفيد. والسلام عليكم.